اليوم تنتواجدوا معكم في الفخامة la finition ديال الناس ديال الجاليه، الناس من الرباط. تحية خاصة للمغاربة ديالي والناس ديال الجاليه. هذه هي la finition ديال l'appartement اللي déjà شاركتكم الاجزاء الاولى ديالها. واحد le salon فخامة ديال 3D والفخامه ديال المطروز، الفخامة ديال 3D والفخامه ديال المطروز مع الفخامة ديال les bouclettes، les rangements، les tapisseries، les tables basses، les poufs. ملك الصالونات دائما الجديد. هذه هي المفاجاة اللي كنت مخليها لكم في التحدي اللي وجدناها في ظرف وجيز، مده قياسيه، الحمد لله. واخا ما كملاتش ليا la séparation اللي غنخليها لكم في الجزء الثالث. قولوا لي كي جاتكم هذه الفخامه. الناس اللي تيسولوني على les rangements، الناس اللي تيسولوني على الفخامه، الجوده، la qualité، اللهم بارك، قولوا ما شاء الله، صليوا على الحبيب. وبالنسبة le tissu، le bouclette، ودائما ما تنشطروش في la qualité حتى من الداخل. ما تنخدموش ب le satin، تنخدموا ب le popeline premium وبال bois rouge premium وبال matelas 33 HR اللي تنقاول لكم بها la qualité اللي تيخدم بها افريشات سامي النصري، مع le noyer، مع les poufs، مع ملك الصالونات. وبالنسبة le salon، قولوا ما شاء الله، صليوا على الحبيب. شوفوا لي الفخامة ديال ال 3D. هذا الحمد لله هو اللي خدا اقبال كبير. 3D ب le S، هذا بالخدمة ديال ال noyer، هو هي بال vernis. شوفوا لي الفخامه، شوفوا لي الجمال ديال المطروز. هذا هو المطروز اللي خدا اقبال كبير، الحمد لله. هذا هو le salon الثاني. شاركتكم l'appartement ديال العين السبع اللي فرشناها كلها، ودابا جيت نشارككم l'appartement الثانية ديال الرباط، حتى هي اللي فرشناها كاملة بال chambre اللي غنخليه لكم في الجزء الثالث مع la séparation. اللهم بارك، قولوا ما شاء الله، صليوا على الحبيب. دير لهم واحد الدويره على هاد الفخامة وشوفوا لي les stores. الناس اللي تيسولوني على les rideaux stores، الناس اللي تيسولوني على 3D، les mariages، الفخامة ديال ملك الصالونات، الابداعات. شوفوا لي le mariage ديال le salon ب le top مع le mariage ديال le bouclette، rangement matelassé، les canapés، les séjours، وان شاء الله واحد الفخامة ديال ال chambre à coucher، غرفة نوم غتكون راقية ملكيه، هي واحد la séparation ديال ال télé اللي déjà تنشارككم. ان شاء الله غيكون واحد اللمسة خاصة ديال الجالية وديال المغاربة ديالي من المفاجات ومن التحديات. بالنسبة ل 30%، الناس اللي تيسولوني على 30%، الناس اللي تيسولوني على البرومو ديال 210 و rideau cadeau، راه مستمر طيلة الصيف. اجيو استافدوا معنا. حنا اليوم راه معاكم في الرباط مع هذه الفخامه، الجزء الاخير اللي من بعد ديال séparation وال chambre ان شاء الله اللي انتظروا الجزء ديالو الثالث ان شاء الله. ما غنطولش عليكم هاد la vidéo. مرحبا بكم مع ملك الصالونات. انتظروا الجديد، انتظروا الفخامه، والبرومو راه مازال مستمر. سلام يا حبيب الله، سلام يا نبي الله، سلام يا رسول الله. يا نبي الرحمة، جل من سواك، يا شفيع الأمة، خصنا بهواك. فيك تمحى الظلمة، نهتدي بهداك، نهتدي بهداك. أيها المعشوق، يا عذب الغرام، هاك قلبي قد أتى يتلو.